بتعرفي إنه قربك الزايد من بنتك ممكن يأذيها؟ نحن دايما بنقول بدي يكون صديقة لبنتي، بس مو كل صداقة فعلا صحية. في أمهات بيحكوا لبناتهم كل شيء، مشاكلهم، وجعهم، خيباتهم، وتفاصيل ما لازم تنحكى لطفلة. ويمكن تفكري إذا ما حكيت لبنتي لمين بدي أحكي؟ بعلم النفس في مصطلح اسمه parentification، يعني ببساطة إنه الطفل يصير يتحمل مشاكل ومسؤوليات أكبر من عمره. وهون المشكلة بتبلش. بنتك لما تسمع كل هالتفاصيل منك، هي ما بس عم تسمع، هي عم تحمل معك حزنك، خيباتك، وحتى نظرتك للحياة. ومع الوقت يمكن تصير تشوف أبوها بعينك، تخاف من العلاقات وتعيش صراعات مو إلها. وبعرف إنه أنت ما كنتي عم تأذيها، أنت كنتي بس عم تحبيها بطريقتك، لكن الحب بدون حدود ممكن يتحول لعبء. مو مطلوب منك تسكتي ولا حتى تكبتي، بس اختاري شو بينحكى وشو لا. مو كل وجع لازم توصلي لبنتك. بنتك مو صديقتك، هي بنتك، وبحاجة تكوني أنت أم قبل كل شيء، لأنها مو مساحة تفريغ، هي أمانة.